حضوركم، أغلى رصيدي وثمره وانتم سما عمري. السلام عليكم. عليكم السلام، كيف انتم؟ عافيكم. طيبين؟ طاب فيكم. كله حاله؟ لا حال بكم شر، كيف انتم؟ عافيكم. طيبين. طاب الله فيكم. كل منكم حاله. لا حال بكم شر. مرحبا ومسهلا. تسلم. يا دعوة منك ودعوة من رجال غالي وربعك غالين، واقبلنا عليك آل محمد بن مسفر بن دواشان العبد. ونعم. ما عليكم زود، معنا 5000 اجبن عليه ضيفانك في زواجك، وجعل ربي يوفقك ويرزقك بالصيب الصالح. الله يا كريم. ويجملنا وياك في ذا اليوم وفي غيره، وسلامتك والسامعين. الله يحييكم يا بني عمنا ويا وجيه الاحباب ويا وجيه الرفاقه، ولا دعيناكم ننظر لي بين ايديكم، ننظر لي في روسكم. مرحبا ومسهلا، القاع فوق تحتكم والسحاب ظلكم. مرحبا ومسهلا عند اخوانكم بني عمكم وربعكم، والحال واحد، وحنا وياكم متصافين الامور كلها. والله يحييكم، ولا دعيتونا ولا بغيتونا غدينا لكم اخف من هبوب النود. مرحبا ومسهلا، مرحبا ومسهلا، مرحبا. زلوا زلوا. انت رجال مجمل، والله يجمل. مجمل فعل ابوك وجدك. زلوا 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 زلوا. بيني وبينك ابشر بعزك يا عجب عينك، زين ذا الليله بيني وبينك ابشر بعزك يا عجب عينك، لا توصل وانت داري الوفا بيتي وداري، قد تعودنا عليها مثل عواد المساري. لا تهددني تحداني واعرف ان الساس قحطاني، وانت ما تدري عن الخوه انشد اليوم خواني. انا من اللي مجدهم مجد طبعي على درب ولا ما حد انشد.